كينقص لينا بواحد الشكل رائع منطقة البطن، الارداف، وكذلك منطقة الجسم كامل، كينقص المقاسات ديالهم بواحد الشكل رائع بزاف. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ناشطين ومرتاحين وكلكم طاقة ايجابية. معكم الكوتش اسماء، ويالله تشوفوا معايا مشروب زوين بزاف منعش، كيرطب الجسم ديالنا، مغذي، عامر معادن وفيتامينات، وكذلك لقيتوا عليه نتائج زوينة. فغادي ننزل لكم التعاليق ديالكم، الاراء ديالكم في المشروبات اللي كنزلهم اللي كيعطيكم نتائج ولا اروع. مكونات، والاول حاجة غادي نحتاجوها في المشروب ديالنا اللي بزاف منكم كتعجبو، وانا شخصيا كنحماق على هذه الفاكهة اللي هي فاكهة ديال الاناناس. فهو vraiment البنات مغذي وزوين وكيعجبني انا بزاف. غادي نحتاجو منه كاس ديال الاناناس اللي هو زوين صراحة. انايا خليته يبرد تماما لانه بغيت انه يكون بارد باش هكا كيكون واحد الانتعاش زوين. فغادي نحتاجو كاس ديال الاناناس، وكذلك الاناناس يعني غني بالمعادن، بالفيتامينات، الالياف اللي غادي تخلينا نحسوا بالشبع مده طويلة، وكذلك الفوسفور، الحديد، المغنيسيوم، يعني les vitamines، المهم عامر وزوين بزاف. اما الحاجة الثانية اللي غادي نحتاجوها اللي غادي تخلي لينا نسبه السكر في الدم هابطة، وكذلك غادي تعاوننا على انه الدهون ما يكونش عندنا تراكم ديال الدهون، اللي هي خل ديال التفاح. بالنسبة للبنات اللي كيسولوني كيقولوا لي الخل ديال التفاح باش غادي نعرفوه vrai ولا ماشي vrai، لانه بزاف كياخذوه وكيقولوا لي ما عرفناش واش vrai ولا ماشي vrai، راه حنا غير خديناه وصافي. alors كنشوفوا لتحت واش فيه واحد التكتلات ولا لا. ملي كتبداي كتنزلي فيه راه كيبان لك راه كاينين واحد التكتلات، je sais pas واش غادي يبانوا لكم ولا لا. راه كيكونوا واحد التكتلات لتحت، كيبانوا لك واحد الطريفات. فهذا بالنسبة لي انايا راه ممتاز، يعني ممكن انكم تاخذوه، راه كاين بزاف يعني في الاسواق الكبرى وداك الشيء. فغادي نحتاجوا خل ديال التفاح، وكذلك الاناناس، وكذلك كاس ديال الماء. كما كتشوفوا معايا الماء راه بارد، لان vraiment مني كتميلونجيو كاس ديال الماء مع كاس ديال الاناناس مع قطرات ديال خل التفاح وكديريهم في الخلاط باش كيعطيوكم واحد العصير واعر انه ينقص لك le poids، واعر انك يسد لك الشهية، واعر انك يمنع تخزين ديال الدهون الى غير ذلك، وواعر انك يعطيك واحد الانتعاش او واحد الترطيب للجسم غزال بزاف، خاصة مع هاد الحرارة ومع هاد الصهد. فالنتيجه ديالو واعرة في المقاسات ديال البطن وكذلك في المقاسات ديال الجسم كامل. اكيد وبطبيعة الحال غادي ديروا معاه برنامج غذائي صحي ومتوازن اللي يكون محسوب السعرات الحرارية وكتكون فيه الجسم ديالك الاحتياج ديالو من كنسدوا الاحتياج ديال الجسم ديالنا من الكربوهيدرات، من البروتين، وكذلك من الدهون. واهم حاجة هي انك تحسبي les calories ديالك ديال النهار باش كتولي عارفه داكشي اللي كديري. بطبيعة الحال ماشي اي وحده تقدر تحسبهم، لان ضروري غادي خاصك تعرفي كيفاش تحسبي ال BMR ديالك، كيفاش تعرفي النشاط اليومي ديالك، كيفاش تعرفي يعني كاينه الخدمة يعني كيف بان ضروري خاصك ديري واحد المجهود. sinon بالنسبة للبنات اللي بغاو انهم يدخلوا le suivi personnel فدخلوا عندي المتابعة الخاصة. المشروب ديالنا وجد، وما نقولش لكم البنات شحال منعش مغذي، وكذلك يعني كينقص لنا بواحد الشكل رائع منطقة البطن، الارداف، وكذلك منطقة الجسم كامل، كينقص المقاسات ديالهم بواحد الشكل رائع بزاف. جربوه غير في مده ديال 5 ايام راكم غادي تلاحظوا فرق كبير. بطبيعة الحال البنات وضروري مع نظام غذائي صحي متوازن باش هكا كتلقاي نتيجة اللي هي مزيانه بزاف. ضروري انكم تشربوه مع بالباي باش هكايا ما يضرش لكم الاسنان ديالكم، وفي نفس الوقت تستافدوا منه اكثر استفاده. ما تنساوش انكم تبارطاجيو مع الاهل ديالكم الاصدقاء ديالكم باش هكا يستافدوا منه، لانه فعلا غادي يفيدهم. ما بقى لي دابا غير نقول لكم بسلامه.